بكم في الجزء رقم 6 من القصه ديال لقيت حياتي. القصه اللي غدا ان شاء الله غادي يكون الجزء الاخير منها. مرحبا بكم وكان من مدريد لألمانيا تقريبا كنا شي 4 ديال السوايع. بقيت كنتسنى وبالي مشغول على جوليا وماماها اللي حتى هي اعتبرتها بحال الوالده، حيت كانت حنينه فيا بزاف. ما هنا البال ديالي حتى دوات معايا جوليا وقالت لي الحمد لله بلي راه وصلنا بخير وعلى خير، ومرتاحيت كتر حتى دارت معايا ابيل فيديو وبقينا نتباكاو مع بعضياتنا. في الاخير قلنا الحمد لله وقلبناها ضحك وبقينا كنواسيو في بعضياتنا. بقيت كندوي معاها بزاف. في الاخير قلت لها صافي سير ارتاحي دابا حتى غدا ان شاء الله وندويو. بلا شك انك عيانه ومسخسخه ديال بصح بسبب السفر. كنت ديما كندوي انا وجوليا بابيل فيديو ديما، لدرجه بعض الاحيان كاع ما كنحس باللي هي في الغربه وانا هنايا، كنحس بها قريبه ليا. وليت انسان ايجابي، كنمشي نقلب على خدمه حتى لواحد النهار تيسرت لي الامور وخدمت في واحد الشركه. وحيت كنت انا بيان موتيفي، الشركه عجبتهم الخدمه ديالي وليت معاهم. داز تقريبا شهر وبقات شهرين كنحسب في الايام وكنقول يا ربي دوز دغيا. واحد النهار كنت داير ابيل فيديو مع جوليا، بقيت كنشوف فيها وهي ساكته وقلت لها مالك خلعتيني؟ قالت لي هادشي اللي غنقول لك دابا غادي يفرحك وغادي تطير من الفرحه، وكنت كنتمنى لو كنت معاك ونتشارك معاك هاد الفرحه هادي. قلت لها قولي وهي تقول لي انا حامله. ما عرفت نغوت، ما عرفت نبكي، ما عرفت نضحك، تخلطوا عليا كاع الاحاسيس. بديت كنغوت في الزنقه. عباد الله كلشي كيشوف فيا وجوليا كتموت بالضحك. كانت الامور كلها مزيانه واتفقنا اننا ان فوا تجي المغرب غادي نديرو عرس كبير. حمدت الله وشكرته واخا الحمل كان في علاقه غير شرعيه، ولكن النيه ديالي كانت انني نصلح هاد الامور ونطلب من الله يغفر لي، حيت الحدود الساعه ربي عطاني اي حاجه زوينه. يمكن حرمني من العائله ديالي، ولكن حط في طريقي ناس اللي كيبغيوني بزاف وعطاوني الحب بدون شروط. صافي وليت كنتخيل حياتي كي غتكون انا ومرتي وولدي ولا بنتي. ما نكذبش عليكم، بغيت ان شاء الله ملي ساليت شي كامل يشوفوني عائلتي، يشوفوني باللي نجحت ووصلت وباللي تزوجت وعندي بنيته ولا وليد وناجح في حياتي، ماشي كيف ما كانوا كيظنوا باللي غادي نكون شمكار موسخ حباس. بدينا كنختاروا الاسامي ديال ولدنا المستقبلي، ولدنا ولا بنت. انا كنقول يا ربي تكون بنيته، وجوليا كانت باغا وليد. داز تقريبا شهرين ونص وجوليا الكريشه ديالها بدات كتكبر شويه وبدات كتوجد لواحد الامتحان، وانا ما قاداني فرحه حيت بقات 15 يوم وغادي نشوف المرة اللي كنموت عليها، المرة اللي كان حماق عليها. بقيت كنسهر الليالي مع جوليا وهي كتبريباري مسكينه الامتحان، وكنحاول نشجعها ونضحكها ونخلق لها جو زوين. بقينا هكا حتى الليله ديال الامتحان، ومن وراها ب4 ايام جوليا غادي تشد الطريق للمغرب وغادي نتلاقاو عاوتاني. تمنيت لها ديك الليله التوفيق، وما كنتش كنظن باللي هاد الليله اخر مره غادي ندوي معاها فيها. الغد اللي نسيت راسي وفقت تقريبا حتى شي 12. قلبت التليفون ما لقيت حتى شي ميساج من عند جوليا، وهي اللي مولفه ديما كتصبح ليا كل صباح. دخلت الواتساب لقيت باللي اخر مره كانت اونلاين مع 6 ديال الصباح. قلت ربما مع الامتحان وكذا وطفات التليفون، وهادشي نورمال باش تركز مزيان في الامتحان. ولكن وصلت 2 3 4 5 والو، ما كاين حتى شي ميساج. هنا بديت كنخاف وكنقول يا ربي السلام، يا ربي يكون كلشي مزيان. داز النهار كله بلا ميساج، والمشكل ما عنديش النمره ديال ماماها. بقيت على هاد الحال هذا النهار الاول الثاني الثالث الرابع، انا وليت غا كنبكي، غا كندور وكنبكي وكنقول غتكون وقعت لها شي حاجه، حيت ما يمكنش تسد التليفون ديالها في مره. وليت غير غادي بحال مسطي وشاد التليفون
كل مره كنجرب لابيل والو، التليفون طافي. حتى لواحد النهار هزيت التليفون وبغيت نجرب عاوتاني نشوف واش شعل التليفون، هما يديو لي التليفون خطفوه ليا من ودني، تبعتهم ولكن هربوا. كانوا راكبين على موطور، طحت الارض الخوت وبقيت كنبكي. ودابا حاليا ما عندي حتى شي حاجه كتوصلني بجوليا. كان التليفون عندي امل وكنبقى نشوف فيه وكنقول لا دابا غادي تجاوب، دابا غادي تصيفط ميساج، ولكن دابا ما بقى عندي والو. مشيت كنجري شريت تليفون اخر، ولكن النمره ديالها ما بقيتش عاقل عليها، النمره طويله. نقدر نقول لكم باللي غادي كنبكي، جاي كنبكي وكنقول لا عندك تكون وقعت لهم شي حاجه. دخلت الانستغرام ديالها، لي زامي كلهم اللي عندها صيفط لهم انفيتاسيون، دويت معاهم، حتى شي واحد ما جاوبني، حتى شي واحد ما عطاني خبر زوين. واللي دوا معايا كيقولوا لي باللي كنا كنعرفوها شحال هادي، ولكن دابا مابقى عندنا عليها حتى شي خبر، وما كنسكنوش حداها، وما عارفينش حتى فين كتسكن بالضبط. بقيت تقريبا شي 15 يوم حالتي حاله. الوسيله اللي بقات عندي هي الفيلا، نبقى نتسنى، خصوصا جوليا كانت قالت بلي غادي تجي هاد الايامات، ودابا راه دازت 8 ايام وجوليا ما كيناش، لا اخبار لا والو. ما بقيتش كنخرج من الفيلا، وليت بحال شي مسطي مغوفال وجالس وكنتسنى غير جوليا. وشحال من مره قلت صافي غادي نحماق. كان كيجي عندي مسكين غير شيباني كيقرا عليا القران وكيصبرني وكيونسني، لدرجه ولا كيبات معايا في الفيلا حيت عارفني غادي نفروح الا بقيت بوحدي. ما بقيتش كندير والو في نهاري، كنبقى مقابل غير التليفون وكنقلب على شي حاجه اللي ممكن توصلني للحقيقه، وشنو وقع لجوليا وبنتي ولا ولدي وامها. دوزت مده طويله، ضعفيت وليت كنحس براسي غنموت يوم على يوم. ونقدر نقول لكم بلي السبب الرئيسي اللي خلاني ما يطرى ليا والو هو الشيباني. بقيت عايش على هاد الحال هذا، وشحال من مره كنت صاوي كنستسلم وكنقول باللي عمرهم غادي يجيو. حتى لواحد النهار وانا جالس مع شيباني في الفيلا، سمعنا الدقان في الباب ديال الفيلا، شفت فيه وانا نقفز، قلت ليه ما يمكنش جوليا. نط كنجري جيت الباب، حليتو وانا نلقى عمي اللي كنت مشيت عنده وجرى عليا، عيني منفوخين بالبكا وكيشوف فيه. تلاح عليا وعنقني، قال لي اخيرا لقيتك، مده طويله وانا كنقلب عليك. تم شكون عيط ليه، جاوبوه قال لهم صافي راه لقيتو. سمعت الزغاريت والغوات من الصوت ديال الباف ديال التليفون ديالو. بقيت كنشوف فيه وكنقول مع راسي اش بغا هذا عاوتاني. قال لي خوك راه بين الحياه والموت، واحد الفيروس ضرب ليه الكلاوي ديالو وضرب ليه حتى النخاع الشوكي، وشخص واحد اللي ممكن يتبرع عليه هو خوه. الصراحه بكيت فوق البكا اللي كنبكي على جوليا، حيت كيف ما كان الحال كيبقى خويا، واخا عمرو عاملني مزيان ولكن كيبقى خويا. قال لي اسمع، هاد اليومين غادي تمشي للالمان حيت الوقت ما بقاش، وهاد الرحله غيخسروا فيها فلوس كثيره باش يضمنوك. العمليه خاصها تدار في الالمان وخوك ما خاصو يتحرك. سمعت هادشي وانا نشوف في الشيباني، وعرفني فاش فكرت. عطيت لعمي لاكارت ديالي وقلت لي بدا الاجراءات في اقرب وقت، وانا غادي تلقاني غير هنايا الوقت اللي تكون مستعد قولها ليا باش نمشي نشد الطياره. مشى عمي ومشيت كنجري عند الشيباني، قلت لي واش سمعتي شنو قال؟ واش سمعتي؟ قال لي واش عارف العمليه اللي غدار؟ راك غادي تعطي لخوك كلوه، واكثر من هادشي النخاع العظمي، هادشي راه ممكن يشكل خطوره عليك. قلت ليه خويا هذاك نضحي معاه بكل شيء، واهم حاجه هو انني غادي نكون في الالمان، يعني غادي نقدر حتى نعرف شنو وقع لمرتي وبنتي ولا ولدي. ما عرفتش، يمكن هذا الفرج من عند الله. نعتق خويا وترجع العلاقه بينه وبينه مزيانه وبالعائله ديالي، وفي نفس الوقت نلقى مراتي وبنتي ولا ولدي وامها ولقاهم مزيانين مرتاحين. حاجه وحده اللي وليت كنتمنى ديك اللحظه غير ما يوقع حتى شي مشكل والامور كلها تدوز مزيانه. داز النهار الاول وعمي معيط ليا ما والو، بدا كيدخلني الشك وكنقول له عندك تكون تعكسات شي حاجه.
ديك اللحظه وليت خايف حتى على خويا، وكنقول له مسكين غادي يموت، خاصني ضروري نعتقو. واخا العلاقه ديالنا كانت سطحيه، ولكن والدينا هما السبب، هما اللي خلاونا نكونوا مبعدين على بعضياتنا. ولكن عمرني ما نسى الذكريات الاولى اللي كنت انا وياه، وكنا كنلعبوا وكنضحكوا، كنا ملائكه ما عارفين والو، حتى خلاونا والدينا انا نحقدوا على بعضياتنا بسبب داك التفضيل ديالهم. هذا احسن من هذا، هذا يلبس احسن من هذا، هذا يقرا هنا وهذا لا، هذا نضربو وهذا لا. هادشي كامل اللي خلى العداوه تكون بيناتنا. ولكن كيف ما كان الحال، خويا هذاك وكنبغيه وغادي نضحي بحياتي على قبله. وهذا احسن درس ممكن نعطيهم، انني في النهايه راه انسان، في النهايه قلبي كبير وما فياش الحقد. واخا نكرتوني بحال ما كاينش، تعاملت معايا زايد ناقص، كنت كنعس غير في الزنقه وما على باليش. ولكن هاني ربي كبير، ربي كبير والحمد لله. في طريقي تلاقيت غير مع الناس مزيانين، وفي طريقي تلاقيت مع المراه اللي كنبغيها وكنموت عليها، اللي كنتمنى في حدود الساعه انها تكون مزيان، حيت لو وقعت لها شي حاجه غير نساو شي حاجه سميتها عصام، حيت غادي نولي ندور بحال الجسد بلا روح.